هاد الحلوى هادي الا جربتوها انا متاكده غتولي عندكم ادمان وغتوليو توجدوها ديما وفي كل عيد وفي كل مناسبه. كتجي رائعه بزاف، مقرمشه ومعلكه بالكراميل وواعره بزاف. كنتمنى الا عجبتكم هاد الوصفه تخليو لي معكم واحد اللايك للتشجيع، ويلا معايا نوريكم المقادير والطريقه ديال التحضير. على بركة الله. انا غادي نخدم هنايا في الهاشوار، غادي ندير هنا الزبده. خديت الزبده سبيسيال مع الزبده عاديه ديال البواطه، ممكن تكتفيو غير بحاجه وحده ولا تخلطوهم هكا، لان الزبده سبيسيال كتعطي واحد المذاق اللي هو زوين. المهم 250 غرام ديال الزبده عندي مخلطه، قبيصه د الملحه، عندي هنايا 4 ديال الفرماجات. هاد الصابلي هذا راه كيجي المذاق ديالو مالح، الا ما بغيتوش تزينوه بالكراميل فممكن تخليوه هكاك مذاقه مالح، خصوصا بالنسبه للناس اللي ما كياكلوش هكا الحلاوه ولا مرضين بالسكر. غنزيد 2 ديال الساشي ديال الفاني، 2 معلقات ديال السكر سنيده، وغادي نزيد 2 ديال البيضات. غنخلط كلشي مزيان في الهاشوار، ولا ممكن تخدموا عادي بيديكم اللي بغيتو. المهم انا غير باش نسرع القضيه درت كلشي في الهاشوار. من بعد غادي نزيد عليهم واحد الكاس مع عامرش ولا كاس الا ربع ديال النشا، هي اللي كتعطي لهاد الصابلي واحد الفتاوى، كيجي فتي وكيذوب في الفم. نزيد نخلطها مزيان، المهم حتى تولي لنا داك الخليط على شكل بوماد. من بعد غادي ناخذ واحد القصيريه، غادي ندير فيها ديك الخليط ديالنا، وغادي نبدا نضيف الدقيق اللي عندي مغربل من قبل، وغنزيد عليه واحد الخميره حمراء. صافي نبقى نجمع في الصابلي وانا كنضيف الدقيق شويه بشويه وانا كنجمع. والنصيحه من الاحسن الصابلي من تبغوا تخدموه خدموه بدقيق خاص بالحلويات، لانه كيعطيكم نتيجه اللي هي احسن وافضل. مهم غير جمعوه ما تدلكوه ما حتى شي حاجه. الصابلي ما كيبغيش يتسدلك، كيبغي غير يتجمع برؤوس الاصابع. ها نتوما من بعد ما جمعتو القوام ديالو على هذا الشكل، غادي ناخذ هنا واحد البلاستيكه باش تساعدني انني نطلق هذا الصابلي. ندير فيها شي شويه ديال الدقيق ونبدا ندير بلاستيكه فوق بلاستيكه. هاد الطريقه سهله كنظن كلشي كيعرفها. المهم بالنسبه لي ما كيعرفهاش ولا غيشوفها مثلا اول مره، فهاد الطريقه كتكون سهله. كتطلقوا بالدله، كتحيدوا البلاستيكه وكتاخذوا اي طابع ولا مرشم بغيتو تخدموا به هاد الصابلي. انا خديت هاد الشكل هذا ديال الدميعه. غادي ندير عجينه وحده، غادي نطلقها هكا عاديه، وناخذ اللاطه ديال الفران. شوفوا معايا القوام الصابلي راه ما خاصوش يكون رقيق بزاف، وعاود ما خاصوش يكون غليظ لانه غادي يلصقوه. الا كنتو ما غتلصقوش فكيبقى داك الصابلي هكاك مويان. المهم كيف قلت لكم هاد الطريقه هذه ديال هاد الصابلي ممكن تاكلوه هكا على شكل مملحه، ولا ممكن تزينوه بالطريقه اللي غنزينو معكم انا بالكراميل. راه كيجي واعر هاد الصابلي بزاف، انا متاكده غادي يعجبكم. شوفوا معايا بطريقه البلاستيكه بسهوله كنهزو داك الصابلي، ما كيتعوج ما كيلصق ما حتى شي حاجه. خديت هنايا لاطه ديال الفران، دهنت لها درت لها ورق الطبخ، وصافي غادي نستفوا على هذا الشكل هكا، ندخلو يطيب غير يطيب، ما تخليوش ياخذ وقت بزاف ولا يتحمر لكم اكثر من القياس باش ما يتجمعش ويتكمش. هنايا درت له شويه ديال الفرomاج غابي من الفوق هكا، اختياري كيعطي واحد المنظر اللي هو زوين وواحد المذاق اللي هو زوين. كيف قلت لكم هذا الصابلي راه ممكن تاكلوه غير هكا مالح، كيجي واعر بزاف. وصافي غادي ندخلو يطيب. من بعد نتلاقاو باش نوريكم الشكل، نتلاقاو باش نوريكم الطريقه ديال التزيين. من بعد ما طاب ليا الصابلي فعلى هذا الشكل هذا، فما تخليوش حتى كيتحمر غير يشد راسو. خديت هنايا علبه ديال الكراميل. ممكن تستعملوا الا كتبغوا، الا كتعرفوا زعما شي وصفه هكا كتجربوها ديما ديال الكراميل تجربوه منزلي، ولا ممكن تاخذوا هذا اللي كيتباع جاهز. غادي ندهنو من الوسط مزيان وغنلصق وحده مع وحده. راه ما يمكنش شحال كيجي واعر، كيجي داك المذاق ديال الكراميل مع الملوحه واعر بزاف. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تحضروا لهذا العيد ديالكم، وما تنساوش خليوا لي معكم لايك. السلام عليكم.